قبل ما يقارب 34 سنة لعبة صدرت فقط في اليابان باسم جيتسو فومادن، ولم تخرج من اليابان نهائيا. والآن بعد كل هذه المدة تعلن كونامي عن عودة هذه اللعبة باسم جيتسو فومادن ذا أنداينج مون، برسومات مميزة وألوان جذابة وطريقة لعب مليئة بالتحديات. وراح نستعرض معاكم انطباعنا الأولي لنسخة المراجعة واللي تم توفيرها لنا من قبل كونامي، ونشرح لكم أهم جوانب اللعبة. نظام اللعب اللي هو الأكشن 2D، وتندرج تحت تصنيف الروج فينيا اللي هو دمج ما بين ألعاب الميترويد فينيا اللي تقدم لك مناطق من فتحها لاستكشافها تدريجيا، وما بين الروج لايت وهي تلك الألعاب اللي تعيدك من البداية عند الخسارة مع فقدان كل تقدمك، وهذا ما يجعل اللعبة تقدم تحديا رغم صعوبتها المتوسطة في البداية، وبإمكانك تغير من الصعوبة لاحقا بحيث راح تنفتح لك صعوبات جديدة في حال انهائك لها، واللي تقدم تحدي أكبر مما يجعل أمر إعادة اللعبة ممتعا، خاصة أنك راح تقابل أعداء وزعماء جدد أو حتى تفتح مناطق جديدة بواسطة المفاتيح. التختيمة الأولى تتطلب منك بحدود 15 إلى 20 ساعة، لكن المحتوى الكامل للعبة وفتح جميع الأسلحة ممكن يوصل إلى 60 ساعة. القتال ممتع ومتقن، واللعبة تمنحك الحرية في اختيار أسلوب اللعب المناسب لك، سواء قريب المدى أو بعيد، سريع أو بطيء. فهي تحتوي على تنوع رائع في الأسلحة، ويمكنك حمل سلاحين رئيسيين بالإضافة إلى 2 ثانويين. كل فئة من الأسلحة يندرج تحت عدة أسلحة على أشكال وقدرات وعناصر مختلفة، مما يمنحك مجموعة متنوعة من الأسلحة للاختيار بينهم حسب ما ترى مناسب. بعض الأسلحة ستكون قابلة للعب من البداية، لكن بعضها يتطلب جمع بعض الأدوات لصنعهم، لكن بطء الحركة للاعب ممكن تعيقك في بعض المرات، سواء في التنقل بين المنصات أو قتال الأعداء. فاللعبة تتطلب مهارة وسرعة الاستجابة، وحركة اللاعب ما كانت متوافقة مع اللعبة. أيضا اللعبة تقدم تنوع في الأعداء والزعماء، وكل عدو له طريقة قتال مختلفة، وقتال الزعماء ممتاز ومليء بالإثارة، وصعوبتهم تدريجية إلى أن تنخفض صعوبتهم بشكل واضح على الأخير، وتصير هزيمتهم سهلة، لكن بشكل هام ما يأثر على متعة قتالهم. ومن أبرز المشاكل اللي لاحظتها هي أن الصعوبة غالبا تكون في كثرة الأعداء اللي تواجههم في وقت واحد، مع وجود أعداء يقدرون يهجمون عليك حتى من خلف الجدران بدون ما تنتبه لهم. هالشيء يسبب إحباط، خاصة إذا كنت تحاول تخلص المراحل بدون أي ضرر. أيضا كنت أتمنى إضافة المزيد من الأعداء في التختيمات الأخيرة بدلا من أخذ الأعداء الموجودين سابقا ووضعهم في المراحل اللي ما كانوا متواجدين فيها سابقا. أما بالنسبة حق المراحل والتقدم، اللعبة تقدم مراحل خطية لكنها منفتحة مثل ألعاب الميترويد فينيا، ويتم إعادة تركيب المراحل عشوائيا بعد موتك كطبيعة ألعاب الروج لايت، لجعل اللعبة تعتمد على المهارة والإتقان بدلا من حفظ المراحل. وفي حال الموت راح تخسر تقدمك وترجع إلى البداية مع الحفاظ على نسبة قليلة من الموارد اللازمة للتطوير. وتركز اللعبة وتعتمد بشكل كبير على الأرواح في تقدمك، وتستطيع استعمال تلك الأرواح لزيادة أحد الفئات الأربعة الموجودة أسفل الشاشة، وكل فئة مخصصة لأحد الأشياء: فئة لزيادة قوة الأسلحة الرئيسية أو الأسلحة الثانوية، وفئة لزيادة الطاقة، وفئة لإسقاط جرعة الصحة. ويمكنك الحصول على الأرواح إما عن طريق الصناديق أو عن طريق أعداء مشتعلين بنار زرقاء يمكنك الحصول عليهم بشكل عشوائي ونادر عند الاستكشاف، لكنهم أقوى من الأعداء العاديين، مما أيضا يجعل اللعبة أشبه بلعبة استراتيجية بشكل ممتع، حيث يجب عليك التفكير جيدا في كيفية الموازنة في استعمال الأرواح بالشكل الصحيح وبحسب حاجتك، والبحث عنها فهو ما سوف يدفعك إلى التقدم. بالنسبة لتصميم المراحل، تصميمها بسيط لكن يقدم تنوع في البيئات والعقبات، وكل مرحلة تحتوي على طريقة تقدم بسيطة ومختلفة تميزها عن المناطق الأخرى، وأيضا مع تصميم مختلف حتى مع عشوائية تركيبها، فالبعض تصميمه على شكل أشبه بالطوابق والبعض بشكل أفقي وغيره. ويمكنك أما استكشاف تلك المراحل بأكملها أو البحث عن بوابة زعيم المرحلة وهزيمته للانتقال إلى المرحلة التالية، وهذا أيضا
يجعل اللعب استراتيجي وممتع ويتطلب التفكير فيما ستفعله، فالاستكشاف سيجعلك أقوى. فقد تحصل على أرواح وأدوات لتطوير شخصيتك، لكنها أيضا مخاطرة، ومن الممكن أن تموت خلال استكشافك أو تتعرض لأضرار تمنعك من التقدم لاحقا. أما بالنسبة للتطوير، ينقسم التطوير إلى قسمين بجانب تطوير الأسلحة، وهم التريننج باللون الأخضر والماستري باللون الأصفر. يركز التريننج على زيادة القدرات الشخصية الستة، مثل زيادة الصحة والضرر وغيرها. أما الماستري فهو يمنحك قدرات مختلفة إضافية ومتنوعة تساعدك على التقدم، مثل زيادة سعة حمل جرعات الصحة. أما بالنسبة لتطوير الأسلحة، فكل سلاح يمتلك خريطة تطوير خاصة، ومع جمع الموارد اللازمة تقدر تفتح قدرات جديدة للسلاح أو زيادة قوته، لكن ما راح تكون موجودة مباشرة خلال لعبك إلا بعد ما تفتح التطويرات اللي فتحتها سابقا خلال لعبك بواسطة الأرواح البنفسجية. جميع التطويرات تبقى بصورة دائمة حتى بعد موتك، لكن التطوير وجمع الموارد ياخذ وقت وايد طويل، خاصة عند البداية، فاللعبة تسلبك نسبة كبيرة من الموارد اللي تجمعها وتحتاجها للتطوير عند الموت. لكن بإمكانك التطوير في منتصف اللعبة عند نهاية المراحل قبل خسارتك للموارد. والحين خلنا نتكلم عن التصوير. أول ما أثار إعجابي من المرة الأولى اللي شفت فيها عرض اللعبة هي الرسومات، وما خاب ظني أبدا. بالفعل الرسومات والتوجه الفني جذاب ومميز، والخلفية اللي في الخلف مبهرة ومليئة بالتفاصيل الجميلة اللي تعطي روح وتنوع جميل للمراحل والبيئات، مثل وجود النيران والقرى المشتعلة والأمواج والعواصف والسحب والمرتفعات. وكما لو أن اللعبة عبارة عن لوحة فنية متحركة رسمت بإتقان شديد. الأعداء والزعماء أيضا تصميمهم رائع ومتنوع، حيث أن أغلبها تم استلهامها من شياطين الخرافات اليابانية القديمة، وظهرت بشكل مخيف ورائع يناسب أسلوب الرسم المستخدم في اللعبة. أما بالنسبة حق الموسيقى رائعة ومن أجمل ما سمعت هذه السنة، وتعكس أجواء اللعبة اليابانية والملحمية عند سماعك للطبول والغناء الهادئ وغيرها، يمنحك شعور جدا رائع. والأفضل منهم كانت موسيقى الزعماء الملحمية اللي كانت تزيد من الإثارة. الخلاصة، لعبة رائعة وتقدم تحدي ممتع لمن يبحث عن التحدي مع محتوى كبير قابل للإعادة. بالتأكيد ستعجب محبين هذا النوع من الألعاب ومحبين الألعاب التي تتمتع بإبداع فني وبصري. ترقبوا مراجعتنا الكاملة حق لعبة جيتسو فومادن أنداينج مون في وقت الصدور. راح تتوفر في الوصول المبكر الإيرلي أكسس على الحاسب الشخصي في تاريخ 13 مايو من هذا العام، ونسخة النينتندو سويتش راح تصدر في العام القادم 2022. شكرا على المتابعة، ولا تنسون الاشتراك في القناة وضغط زر اللايك. فما الله.